طلعناه وما صدقش. يا بخصو يولي المستوى ديالو، حنا ما حاملينوش والجمهور كامل ما حاملوش. كنشكركم الله يحفظكم. هادشي كامل كاين سول كينغ وكاين مستر كريزي سالينا. بيرسونيلمون جو فوا اي هاف كو جوست لي في كي سو انتريسي بور بار لوي بور موا بيرسونيلمون. Non, non, je ne suis pas intéressé par ces villes musiques. Je les vois un peu, tu vois, qui sont bien les filles. Oui, oui. Non, non, Soulkin, il m'a appelé beaucoup, c'était bien animé. Mais je vois même le public, il n'est pas bien motivé avec lui. Ah oui, oui, je vois que le public n'est pas intéressé. محمد كلشي غير جا ايهاب كلشي صدق محمد محمد جيت ايهاب ايهاب جاي محمد عادي ولكن حنا ما عندناش معاه محمد محمد راه دابا حنايا خصنا داكشي دلومبيونس وكدا هو داكشي عنده كالم بزاف محمد محمد اش كان سول كينغ كلشي كان جا ايهاب كلشي مشى والو على ما خصهمش يجيبوه حنا مقاطعين هادشي اخويا اخويا ما كنحملوش ما كنحملوش اخويا قبل ما تخرجوا ما تنساوش تابوناو في لاشين يوتيوب وتبارطاجيو لا فيديو مع صحابكم ومواقع التواصل الاجتماعي. ما تنساوش ديروا جيم وتضغطوا على الجرس باش يوصلكم جديد ديالنا.